خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، فريت، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ موتارد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا سامي، اكون داخلين هاد قرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ انا سناكي. انا شويه يا وديرة يا خديجه. هذا قعدتين يا ابني، احبس احبس. سناكي can't stop eating. السلام عليكم جاري، حبيت نسقسيك الطوموبيل ديالك وراك تبيتها في ال chambre ولا في الصالون؟ هذا كاع كروستي. على بالي هاي كروستك، علاش قلت لك انا ماشي كروستك؟ لا لا، هذا produit كروستي هو اللي نقى لي كروستي. كروسي ينظف، يحمي ويلمع سيارتكم من جميع الرواسب. مع les produits كروستي ما نتحيرش على كروستي. كروسي افضل منظف للسيارات. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توب سول فريشور لافاند، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. هذا البرنامج برعاية رامي. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. سناكي can't stop eating. عرض خاص، عمرة مجانية لكل 4 معتمرين. اتصلوا بنا على boutique du voyage. ميلي. أمال ما تعرفش Stop، مبيد حشرات فعال جدا لا يحتوي على غازات ضارة. Stop، حل واحد لزوج مشاكل. جتني شابة في وجهي، يا عيب عليا بيضحكوا قلعيا. انت هو السبب الحقيقي. كيفاه؟ عمك كبير وسختنا كاع دنيا بالزريعة. ياه، كنت نحفر تحت في دار الحسين. انا وين راني؟ يا والله لا الحسين راه راقد. سحلول وش كدير هنا؟ انا ماشي سحلول، راك تنوم الحسين. النوم. ايه راك تنوم. النوم. زيد اقعد تنوم. النوم. اقعد تنوم. اقعد تنوم. سبحان الله. حسين، حسين، موس، حسين. لا بابا، راني جيت مسرور كي شتك. نمت واحد الحلم خلي في المنام، زعما نمت بلي شحلول طاح هنا عندي في الدار. انت غبي بزاف، هذاك اللي كان هنا شحلول. قل والله نقدر بشوية شحلول هو. السما راهم يحوسوا عليا يا بابا. ماك وقت اللي راك راح تخلي هكاك تروح. انا ذكا لازم نشكي للجيش والقوات المسلحة. السلام عليكم لكل عناصر الجيش، الله يبارك في استجابتك شابة. أولا أنا حسين، مواطن عادي جاي يشكي للجيش والشرطة اللي هما في خدمة الشعب، وانتم الدولة لازم تجيبوا لي حقي من الجيران اللي راهم دايرين بيا السينما اللي هما علي وخاوته. وأتقدم هذه الشكوى الرسمية ليكم، خاطر انتوما راكم واقفين معانا في السراء والضراء والسراء والضراء. اسمح لي، على كل حال كما يقبل المثل اللي ما يخدمش الثار باباه نجار، وانا الصح بابا كان نجار بصح خرجت حمار. شو كدير صاحبي وشو كدير؟ راني نهضر مع عناصر الجيش. راك في حانوت حوايج، راك تهضر مع ماكا. خرج عليا، خرج عليا. يا قلع ماكا يا. شوفي مريم، عندي واحد الخطة هايلة. شنو هي؟ شوفي، عاونك هاد ال cadeau عطيهولو. ايه وكي نعطيهولو يعجبو؟ ما يزيدش كاع يخسر فيها، يسمح فيها كامل. صح؟ شحال؟ ليك 100,000 درهم. ايه ماشي خسارة. هاكي. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم أيوة. ورحمة الله تعالى وبركاته. أحوال جوية غير مستقر سيميز يوم الغد بحول الله. غدا جو رائع لطيف، لكن الجو مغيم بعد الظهيرة. الشيء اللي يخليني لازم ندي بطانية. ميلو واش كاين؟ واش حقي؟ ما وصلنيش عليلو، انا ما عليلوش. ساعدك ميلو، شوف واش جبت لك. وشنو هذايا؟ cadeau. بصح انا اليوم ماشي l'anniversaire تاعي، l'anniversaire تاع كاميليو. بصح انا pour moi كل يوم l'anniversaire تاعك. شفيت بكري كي كنت الدراري كنت كل يوم نجيب لك les cadeaux. لا لا غير ريحي، انا عمري ما كنت دراري، انا ملي كنت صغير كنت كبير. اسمع ما تديش. هو نديه. صح مريم. شوفي مريم، ما نكذبش عليك، ال geste هذا ما ننساهولكش كاع حياتي. يعطيك الصحة، والله غير خرجتي لي بواحد الخرجة. ربي يخليك. اسمحي لي خديجة. متر على المناطق الغربية تحسن تدريجي ابتداء من الظهيرة. واش هذه الأصوات الغريبة؟ هيصير عائلة عليلو رمضان عيد ميلاد سعيد، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. خديجة شدي هذا ال cadeau. بصح اليوم ماشي l'anniversaire ديالي. خديجة انتي ليامات كاع بالنسبة ليا l'anniversaire تاعك. شفيتي كي كنتي صغيرة وكنت نجيب لك الكادوات وكنتي تودريهم. بصح ما كنتش نعرفك كنت صغيرة. لا انا كنت كبير، كنت نعرفك، تي ما تشفاش، كان في عمرك 1-0. انا نشفى مليح. يعطيك الصحة عليلو، ترشقت بهذا ال cadeau. يا ماما خلعتني. واش فيك ماكش تسمع؟ دار عمر مديرين السينما، الاصوات من كل مكان ما خلونيش نرقد. سحلول هاك هاد ال cadeau. يا cadeau، بصح اليوم ماشي l'anniversaire تاعي، يي l'anniversaire تاع خويا الخروف. معليش اعطيه الخروف. يا ماما بصح على بالك منين الحجاب؟ اطلع اليوم الضوء قول لهم ما يحبش علينا التقبيع. معليش نروح العام المقبل نقول لهم دوكا خلاص هذا مش شوية يسمعونا. يا سينما تبهدي القلة. Bonsoir. يا سينما مدير او جو. يا غنسو يا حسين جيت، ماكش قاع تبان، توحشناك. واش كاين عمي محمد؟ علاش حقيتك يا امر؟ واش تحق يا حسين؟ بابا كنت داير قلبي كبير وقال لي كلهم الا كاين كيف يحبسوا شوية باش يرقد. تكذب، بابك مات عنده 60 سنة من اللي مات. بصح راه حي في قلبي. دي بركة واقف وقفه تاع العراس وبعدني كي تغموا في جيرانكم، ياك راكم تشوفوا l'anniversaire دريريات فرحانين، كون ماشي بنادم صحراء فرحان وكذايا منايا شفايه في الغلايه. صح وعلاش عليلو، علاش ما يغيظكش مسكين؟ لا غير صح. يا الحسين ارواح ارواح. بصح قلت لكم عليلو تحسقنا كيفاش يا عجبه، انا نمدلو cadeau ليه وراح يمدو هذيك المصفاره تاع خديجة. واش مغيومه ما حملتيهاش كي عطاني ال cadeau. شه اقعد اقعد. Tonton Hussein, merci d'être venu, ça fait vraiment plaisir. يا ربي يا ربي يا وين جايين؟ احبسوا حبسوا، اليوم بمناسبة l'anniversaire تاع كامي، عمو حسين هو اللي حيطفي لنا الشمع. كي جا عمو حسين حلالنا l'anniversaire تاع كامي، surtout كي درنا له وجه ال pâtisserie. عمو حسين راك معروض l'anniversaire تاعي، بالك ما تجيش. عييت يا بابا، هبلوني امديني بيا السينما، قلبي راهو يدور من الحشمة. اسمح لي. شوف الحل راهو عندي يا حسين. وشنو هو الحل يا بابا؟ قد خلاص يا نمار يا نمار يا نمار، ربق ربق ميوزك، ربق ربق ميوزك. لازم تروح لجدهم عمار، oui كان صغير كان صاحبي، انسان خلوق ذو مبادئ، كلامه طيب، رجليه كبار، هو اللي راح يفهم لك المشكل. يعطيك الصحة يا بابا على النصائح. مانيش عارف انا بلا بيك كيفاش كنت حنكون، malgré ميت في الصحراء في قلبي داخل. انا دوك نروح نتصل بالجد، من بعد نعاود نولي كاش ما نجيب لك معايا 3 طاكوس. يا بزاف يا بابا مانيش رافد. انت طلاب. انا طلاب يا قلق. ايه انت طلاب طلاب. السلام عليكم. واش حسين، على بالك باللي جيت في خاطرك، ولادي وما طلعت شفتهم، وكاينه حاجة عندي صوالح دوك نولي للدار. اسمح لي جدي. اسمح، واش كاين؟ بما انك انت الطويل في العائلة، ايه، ورجليك كبار، ايه، وودنك جوك شابين، ما تعرضنيش برك يا الحسين. هكا عليا سناني يا. واش كاين؟ وبما انك القائد والشوفير، يا شوفير نفطر شي شوية في الموتور. اسمع لي حسين، ايه قول لي واش كاين. على كل حال، ايه القضية اذا فيها اذا ما لا حبس، كاش ما ناكلو من بعديك كملنا اذا هذه. يا حسين ما بقات معيشة، ناكل بربوشه وتشيشه، واش يا عمار هذ الكريشه؟ خطيني. هيا كريمو. oui راني جاي. اروح اروح. وجي لي يا هذا ال serveur واش بيك؟ شوف كريمو، جيب لي poulet تاع الدجاج، وجيب لي viande hachée تاع اللحم، وجيب لي ستاكه. واش تاكل يا حسين؟ حبه بيض. حسين حبه بيض؟ زوج حبات بيض. حسين بلاطو. تاكل بلاطو بيض تايا مقنين انت، راك تتحمر. كاين الشيبس سناكي، جيب لك شيبس. يا بدني يا. واش عليك حسين، دوك يجيب لك سناكي، واش بيك؟ ال restaurant هذه بسيط غير مهابل انا في ال restaurant هذه. قول حسين ما تحشمش. يعطيك الصحة. ايوا نحب هذه، اعطيني من هذه. هذه. ايوا شوف انا نسمع فيك، انا انت هدر برك، فهمت؟ هذه ضربني بكروشي تاع الصاد يا. شبعت حسين؟ أنا ميت من الجوع الحمد لله. بصحتك. الله يسلمك. ايه واش قلت لي؟ هضر بشوية مي خزرو. هكا استموسوس سواريز. انا سواريز. اقعد خلاص. بما انك فيها ثاني، بما انك ما لا اصبر عليا زوج دقايق، روح نغسل يديا ونجي. وش بيك عمي محمد؟ اسمع، انا ما نباتش هنا، نغلق ونروح لداري. من حقك يا خويا. يخلصني. bon عندكم 400,000 مقرطه. معليش بزاف، وكي جدي كيخلصها. شكون يجي؟ جدي عمر، دوك هو يخلصها، هو عرضني. جدك عمر؟ جدك عمر راح له البارح. ايا كح صاحبي. خاطيني، صدقني غير خاطيني ماطيني، يدي فوق راسي، فمي في نيفي. صاحبي ما كان لا خاطيني لا ماطيني، كاين تخلصني. عندي 1000 فرنك تاع الشيبس. يديك عندك. كاين معن. هذاك على جري علي نص الكيلو، والله ماني طايقو، لا ولا جد ولا درهم، ماني جاي direct. ما كانني عليني خاطو، ما يخلاني حتى واحد. ننتقم. كنتو حابين تشوفوا شكون حسين اقوى رجل في العالم، والله ماني طالقكم يعني وصحاب وخاطو. حنطيح انا بنانا يا. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. ميلي. Boutique du Voyage تنظم وجهة سياحية جديدة خارج الوطن، بلغاريا. هذا العرض خاص بالعائلات. Snacky. Can't stop eating. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا سامي، اكون داخلين لا تقرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ انا سناكي. انا شوية يا ودي يا خديجة. هبك قعدتين يا ودي، احبس احبس. Snacky. Can't stop eating. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، frites، hamburger، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه، وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو، وشنو هو الحل؟ مودرن مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. رامي حكي مليح. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.